بصراحه اطلالتك غير عاديه. لا هو اتكلم على ايه؟ لا ده دراس بتاعي شارياه من فرنش ديزاينر كده وبس. طب انا عايزه اعرف حاجه، انت رفيعه كده وحلوه كده ازاي؟ والله ربنا يخليك ربنا يخليك. لا عادي والله. بصي انا عملت شفط وشفط، ايه؟ نفخ ونفخت، كرياتين بوتوكس وفيلر، عملت كل حاجه يا اختي ما ينفعش. لا لا انت زي القمر والله. زي القمر. لا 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 ما تقوليش كده. خلاص بقى. لا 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 لا. ايه ده؟ ده طلع راجل. حرام عليك.